هاي هاي فريدة، ازيك؟ ازيك يا فريدة، عامل ايه؟ ممكن اقعد؟ هو الحقيقة احنا كنا ماشيين دلوقتي. هو انت بتقولي امشي بالذوق؟ على فكرة ما ينفعش تعمل معايا انا كده يوسف. انا فريدة، حب عمرك كله، اللي ما حبيتش لا قبلها ولا بعدها. يوسف انا كبرت قدام عينيك، انا اللي مفيش حد في مصر ما يعرفش قصتك معاها. يوسف انا مش قادره ادوق طعم الحب من بعدك، ومقتنعه تماما ان ربنا فرقنا في وقت من الاوقات بس عشان يجمعنا تاني واحنا اكبر واعقل وانضج، علشان نقدر نفتح بيت ونكون اسره. فريده تعالي بعد اذنك. تعالي. بقول لك ايه، بلاش ندخل، ما تيجي نرجع. يعني انا قلت لك كده من الاول، مش عارفه ليه قلبي مش مرتاح. هو حقه الصراحه، يعني ما يرتاحش. سامحه، انا اللي حاسه انت مخبيه حاجه عني. فريد، عشان اريحك انا هرجع لين. هذا كل اللي سمعته؟ كل اللي سمعته ده كدبه اصلا. طب وانا يا يوسف؟ عشان واحدة زي دي؟ لو سمحتي ما تغلطيش فيها، عمرها ما غلطت فيك، يعني إذنك. رايح فين؟ رايح وراها؟ جا اليوم اللي أشوفك فيه بتجري ورا واحدة. أنا ما بجريش ورا حد، بس في نفس الوقت ما بجرحش حد. ما بتجرحش حد؟ أنت ما بتعملش حاجة في حياتك غير إنك بتجرح كل اللي حواليك، وخصوصا اللي بيحبوك. ده رأيك، ورأيك ملوش لازمة أصلا. لا ده مش رأيي، ده رأي كل اللي عرفوك، رأي كل بنت دخلت حياتك. ماشي يا فريدة، أوعي بقى، سيبيني بقى. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت، ما تخليش حاجة تفوتك.